السلام عليكم. كاين بزاف من الناس اللي يعانيو من البروبليم تاع البروكسيزم مي هما ما على بالهمش. هذا البروبليم عادة المريض ما يقدرش يحس عليه، مي اللي يكون راكد معاه رايح يشوفو كيفاه صراتلو. يسمى بصرير الأسنان الليلي، اللي رايح يصرى فيه طحن أو ضغط الأسنان أثناء النوم. يعني كي يرقد المريض رايح السنين رايحين يتحكوا ما بين بعضهم رايحين يتضغطوا. بالنسبة لأعراض هذا المرض، أول حاجة اضطراب في النوم أو الأرق. عندنا حاجة ثاني صوت طحن الأسنان اللي راح يسمعوا عادة اللي راقد مع المريض. ثاني عند الاستيقاظ راح يحس بصداع كبير في الرأس تاعو، ألم في الفك، ألم في الأذن، ألم في الرقبة. ثاني راح يصرى من بعد تآكل ولا تشقق في الأسنان. وثاني حساسية الأسنان الزائدة، راح يولي كي ياكل حاجة سخونة ولا حاجة باردة ديما راح يتحسس لها. وهذا المرض قدر يكون عنده سبب نفسي اللي هو التوتر ولا القلق. ثاني حاجة سوء إطباق الأسنان، هنا رايحين يكونوا السنين ما همش قد بعضهم، راح يصير المشكل هذا. ثاني عوامل وراثية، ممكن واحد من العيلة عنده المشكل هذا. وثاني تناول بعض الأدوية، مثلا بعض المضادات الاكتئاب رايحين يديرونا المشكل هذا في الليل. وكعلاج لهذا المرض، أول حاجة استخدام واقي الأسنان الليلي هكا باش ينقص هذاك الضغط على الأسنان في الليل. ثاني حاجة تقليل من التوتر، هنا لازم تنقصوا من شرب المواد المحفزة مثلا القهوة والشاي. وثاني لازم ممارسة الرياضة هكا باش ينقص هذاك التوتر. وثاني استخدام كمادات دافئة هكا باش نقص لنا هذاك التشنج اللي صرا في عضلات الرقبة. وأهم حاجة هي استشارة الطبيب.